ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هحكي لكم عن اتنين هيموتوا وامنية حياتهم قبل ما يموتوا انهم يشوفوا البحر. روجي كان عنده مرض النخاع، كان خلاص في اخره، وكلمات الدكتور بوظوا حياة روجي. هو اصلا كان حزين ودلوقتي بقى انيل. بس حياة روجي مش الاوحش، وروجي اتعرف على ماجي من نفس غرفته، وكان قابل ماجي في القطر قبل كده، وماجي ما كانش راضي يبطل تدخين، وظهر ورم كبير جدا في مخ ماجي، والمرض هيفضل معاه. ازازة خمرة شربوها مع بعض خلتهم صحاب، ودي كانت اول مرة روجي يشرب خمرة. كموظف جات في عمله صعب انه يشرب خمرة. شخصيتهم كانت مختلفة عن بعض، بس كانوا متفقين جدا. حتى لو حس انهم هيموتوا بيضحكوا، وهما بيلعبوا في مطبخ المستشفى. في نفس الوقت هانك وصاحبه العصبي جات لهم مهمة. كان عايش مع العصابات لسنين، وقف الرحلة دي اخيرا وما كملش، بس ما عداش كتير وخبط طفل. هم عصابة بس ما ينفعش يسيبوا الطفل ويمشوا، لازم يودوه المستشفى. والعربية وقفوها في باركنج المستشفى، وهو بيسمع ماجي وهو بيتكلم عن جمال البحر. روجي قعد يتخيل المنظر الجميل، وقال انه لو ما راحش يبص بصة مش هيلاقي حاجة يتكلم عنها مع الناس في الجنة. فاتفقوا انهم يروحوا دلوقتي، يروحوا يشوفوا البحر الجميل. ولما راحوا الباركنج كان في عربية مرسيدس لفتت انتباههم، وما كانتش مقفولة كمان، ومفتاح موجود، ولكنها هدية من الإله ليهم. ماجي مشي كام خطوة وسأل هانك عن المخرج. هانك قال له مش طوالي. صاحبه قال له ان عربيتهم دي زي بتاعتنا بالظبط، ولما ماجي كان ماشي استوعبوا ان دي عربيتهم اصلا. وهانك كان قال لهم على الطريق، فرجع هو وصاحبه للعصابة، والبص عمل معاهم الغلط. طالما العربية موجودة يبقى عايشين، العربية لو ما بقتش موجودة يبقى مفيش سبب انك تعيش. هانك وصاحبه فكروا بدل ما نقعد ندور عليهم، طب ما نشتري عربية جديدة. راحوا يسألوا على السعر، لقوه 75,000، والمبلغ ده مش شوية، بس ممكن يجربوا، لان لو مفيش فلوس هتبقى مصيبة. مشكلة الفلوس برضه واجهت ماجي وروجي، فقالوا يسرقوا. طب ماشي، بس ده قبل الشرطة. ماجي اضطر انه يضحك وودع الشرطي ومشي. ولو مفيش فلوس هيجيبوا فلوس منين للبدل اللي بالالاف دي؟ وبدأ ماجي يسرق البنك، وهو هيسرق مرة واحدة وخلاص. ولسه ماجي خارج من البنك لقى هانك وصاحبه، وهما كانوا جايين يسرقوا نفس البنك برضه، بس الفلوس كان ماجي خدها خلاص. السنة دي اللي بيلحق يسرق الأول هو اللي بيفوز، ولا إيه؟ هانك وصاحبه خرجوا لقوا الشرطة في وشهم، فبدأوا يضربوا في بعض، بس محدش مات. الشمس والرياح الهادية والجو الجميل خلوا ماجي يضحك شوية. والدكتور ما كانش ضحك عليه لما قال له اللي انت عندك ورم ضخمة في المخ، وكل اللي بقيله بس شوية أيام. فكان بيعتمد على الدواء كل ما تجيله الحالة. وبعد ما وقفوا العربية لقوا شنطة تقيلة كان فيها مليون تقريبا. لو كان يعرف ان الفلوس دي موجودة في شنطة العربية، ماجي ما كانش هيروح يسرق البنك خالص. دخلوا فندق 5 نجوم واستمتعوا بأرقى الأكل، حياة عمرهم ما اتمتعوا بيها قبل كده. كانوا بيدوا تيبس للعامل يكفيه انه يسيب الشغل ويصرف منه. كانوا نايمين على سرير مريح جدا، وكتبوا على الورقة اللي نفسهم فيه قبل ما يموتوا. بس الشرطة جت. مين اللي قال لماجي انه يكون بالتهور ده يسرق بنك وقدام الكاميرا كمان؟ واعتبروا ماجي خاطف روجي. والشرطة كانت حاصرة الفندق وهم جايين يهربوا قبل الشرطة. ماجي هددهم بروجي عشان يسيبوا السلاح. بعدها اخد لبسهم وخرج من الفندق قدام الكل. وهانك وصاحبه كانوا وصلوا الفندق وشافوهم، وعرفوا ان حلمهم هو عربية مرسيدس. وماجي لما لقى صاحب العربية جه فاخد عربية الشرطة وهرب. وهانك رجع العربية للبص بكل سعادة، بس البص لما فتح شنطة العربية ضحكة راحت من على وشه. شنطة الفلوس مش موجودة، والعربية ما بقاش ليها لازمة، والمليون دول كان يدفعهم للبص الكبير. هانك وصاحبه اضطروا يلاحقوهم تاني عشان يلاقوا الشنطة. عربية الشرطة مش مريحة زي المرسيدس طبعا، وما عداش كتير وعطلي. راجل معدي مسكوه يتكلموا معاه وسابوله مهمة خاصة للوطن. والراجل واقف جنب العربية مش عارف يعمل ايه. شافهم هما بيسرقوا عربيته وماشيين. والشرطة لما جت خدت الراجل اللي اتخدع دوت ودفعوه فلوس كمان. غيروا هدومهم وسرحوا في منظر أمواج البحر. وبعدها ماجي نفسه اتقطع تاني، بس علاجه خلص. روجي اضطر يروح للصيدلية بسرعة يشتري له علاج، بس الدواء مسجل جدول فلازم روجيتا. فخلى روجي يعمل حاجة ما توقعهاش، فضرب طلقة على دولاب الدكتور. لو مش هتبيعه هسرقه. شرب ماجي الدواء، بس الشرطة كانت حصرت المكان هنا، فاضطر ماجي انه ياخد روجي كضحية تاني. والاخبار اتكلمت عن الموضوع ده المرة دي، والشرطة فكرت ان روجي رهينه، فاستغلوا النقطة دي انهم يخرجوا قدام الناس ويمشوا. لما شافوا شنطة الفلوس على التلفزيون، البوس بتاع هانك فهم كل حاجة، فبعت رجالة من عصابته ترجع الفلوس. وحصروا ماجي بعربياتهم بسرعة، والشرطة وصلت متأخر، وبدأت الحرب ما بينهم. وماجي استغل الفرصة دي ودخل في الزرع، ومشي وسط الزرع، بس لسه ما فرحوش والعربية وقعت من على التل. بس لما الشرطة وصلت كان أثرهم اختفى خلاص. خلصوا وراحوا لمعرض السيارات واشترى عربية كادليك. ماجي كان عايز يدي السيارة دي لوالدته، ودي كانت أكتر حاجة نفسه يعملها قبل وفاته. كانوا بيعيطوا مع بعض تحت مطر الشتاء، بس الشرطة جت وبوظت لحظته. ماجي عمل نفسه تعبان، وهم رايحين المستشفى هرب مع روزي تاني. دلوقتي بقى هم عايزين يحققوا حلم روجي انهم يناموا مع بنتين. ماجي اخدوا الاشهر بار،
وهو نايم وسط البنات ما توقعش ان البار دوت يبقى بتاع عصابة هانج. الارنب دخل جحر النمر بنفسه فمش هياكل اللي هو عايزه اكيد. اتاخدوا المكان العصابة وفضلوا يتسألوا، بس الفلوس اتصرفت من بدري اصلا وهما بيبصوا له وفي دماغهم فكرة انهم ميتين ميتين. والبص الكبير جاب اخره فظهر وسابهم يمشي، لان في نظره $1,000,000 دول قيمتهم مش اعلى من حلم روجي وماجي انهم يشوفوا البحر. راحوا للبحر بكل هدوء ورحلتهم الطويلة اخيرا اتحط لها نقطة النهاية. صوت البحر مش بيقف وهم ماشيين على الشط بيتمتعوا بسعادة رؤية المنظر الجميل ده. جمال البحر ده كان زي ما ماجي بيقول فعلا ممكن تتفشخر بيه في الجنة. حتى بعد ما شربوا تكيلا بص للبحر وماجي مات ووقع للأبد. بس روجي ما توترش لأن الرحلة دي خلاص وصلت لآخرها، وشاف المنظر اللي ما قابلوش ل30 سنة قدامه. رياح البحر والكلام مع صديقه والتكيلا هو ده اللي ينسيك رحلتك كلها. الحياة فيها مصاعب وحزن وفرح وجرح وألم وسعادة، بس محدش بيتهرب من موته في الآخر. واللي ما يشوفش منظر البحر أكيد هيندم. الرحلة اللي صعبة أي حد ينساها دي مشيت على حياة روجي وماجي في الآخر. واحد عنيف والتاني هادي بقوا أصحاب وقضوا آخر لحظات حياتهم مع بعض وراحوا للبحر مع بعض. الحياة جت من البحر وبترجع لك في الآخر. تمام، وبكده يخلص فيلم النهاردة. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وشير كتير. مع السلامة.